Catégorie اخرى لا يتالموا، والتو في كل سفراتي كي نقابل التوانسة ترى الحزن في عينيهم على قال، وكيما ريت الفرحة في عينيهم. التوانسة كاملين ويعيشوا في الخارج ويحبوا، خلي يجيبوا لنا من تجاربهم، خلي يجيبوا لنا من كفاءاتهم، خلي يجيبوا لنا. لا، ما تقصيهمش. شبيه انتم كي تحكيوا على توفيق الجلاسي، توفيق الجلاسي كي جا هنا كيف تخلي للواحد باش يقول لي لا ما نجمش؟ قلت له انا مانيش طالبك في رايك، ما جيش نطلبك في رايك باش تولي وزير ولا لا. قلت له جيت تعدي العام جيش بتاعك، وعدى عام جيش، شد ثلاثة وزارات وخدم ورجع على روحه وما خلى كان الاثر الطيب. وهي عايش في الخارج اما تونسي ومستيري ومتعلق بالبلاد هذه ويحب. هو مش لهنا ويروح يعمل على الاقل 20 30 40 تليفون. هذم التوانسة خرجوا لداخل كلهم التوانسه. احنا باش نكون واضح وين ماشيين، ماشيين ان شاء الله في مشروع سياسي ان شاء الله يكون موسع ويضم العباد الكل. ايه، ونحب سي كمال بجنبنا، ونحب انا بجنب سي محمد والكل، وان شاء الله الكل نتلموا في الخير. اما علاش باش نتلموا؟ مش على تقاسم المقاعد وهذا باش يولي رئيس وهذا لا لا لا. انا كان جيت l'ambition تاعي رئاسيه حتى اللي نعرف فيه هذا كله غلط. L'ambition تاعي البلاد، ونحبوا نتلموا العباد الكل، وماناش باش نتلموا على تقاسم المقاعد، باش نتلموا على حاجة واحدة، شنو هو مشروع لانقاذ البلاد ونعطيوها، نعاودوا نوقفوها كيما كانت واقفة، باش نعطيوها الثقة، باش كل تونسي يحس بروحه عنده ثقة. يزي يزي في البركة تو، خذينا وقتنا، تعبنا، عملنا. شنو حاله الياس؟ انا كي تشوف اعمال دابله ما يستاهلوش والله. عندنا قادرين، اللي يحب يتلم مرحبا به وياخذ البقعة اللي يحب عليها، اما حاول رؤية ومشروع للبلاد هذه، حاول ما يتقاسم، بالعكس حاول وثوق، ويلزمنا نكونوا واثقين، عندنا الثقة، لازم يكون عندنا وعندنا الثقة في رواحنا. اللي يقول لي تو العباد وخارجين مش خارجين، لا لا لازم مش خارجين. انا واحد من الناس رجعت تو على خاطر فما ازمة، على خاطر نحب البلاد هذه اللي ما ماتت باش يكون فيها لهنا، نحبها نتاع امتياز ونتاع كفاءات وهي قادرة. اليوم ماشيين في مشروع سياسي، امور واضحة وماشيين في جميع المراحل. وحتى فما شكون سالني والبلديه، اي اذا كان قادرين تخرجونا العباد وكله في ديكم وفي دينا الكل مع بعضنا باش نخدموا مع بعضنا في كل بلديه تخرجوا فيها العباد الوطنيين القادرين اللي باش يجيبوا اضافه، اللي بالحق باش يحسوا باهاليهم ومش باش يعملوا لهم خطاب، باش يجيبوا لهم الاضافة ويحسنوا لهم اوضاعهم. احنا اليد في اليد وقابلين العباد الكل اي كان الجهة نتاعو، ما عندناش حتى جهويات. انا نعرف ان البلاد هذه مهمة، ونعرف ان شاء الله الانطلاقة تكون قوية من هنا. بالحق انا كيف نشوف الحضور اليوم ونشوف الترحاب واحد نمشي واثق، نعرف اللي البلاد هذه مهمة، المستير مهمة، بين نعرف اللي كل بقعة في تونس مهمة، ونعرف اللي لهنا هو سواحليه ومش سواحليه. ايه سواحليه؟ ايش بيه؟ انا نعتز بخوتي، انا ما نكونش الراس قبل كل شيء، ومن المهدية واصلي من القاطع ومن الجهة ومن ساحلي وقبل كل شيء نبقى تونسي. ونحب كل واحد يخدم حومته، كل واحد يخدم بلاده، كل واحد يخدم جهته، وفي الاخر الكل يلزم نخدموا تونس. تونس يلزم تكون فوق كل شيء، وتونس ما تخدم الا بخدمان الجهة. اما كل انسان يخرج يحس بروحه مسؤول. تقول لي what is the next step؟ شنو الخطوة الجاية؟ الخطوة الجاية في ايديكم، الايدين مفتوحة. تحبوا نعملوا تساهموا في ال think tank مرحبا، تساهموا في المشروع السياسي مرحبا، mais كل واحد يعتبر نفسه مسؤول، وقدرتكم على التنظيم. حاجتي في كل بلاد في كل معتمديه ب10 يكفي، 10 déterminés، 10 بالعقليه هذه. Je vous assure البلاد كاملة قادرين نغيروها. عندنا امكانياتنا، ناخذ ثقتنا، نرجعوا لك الروح اللي نحكي لكم عليها الصباح اللي مسجسنا لهنا في الارض هذه، روح تحب البلاد، تحب العباد، تفهمهم، عندك رؤية، عندك رياده، عندك قيادة، عندك اراده، وتتعلق بالبلاد وتتعلق بدولتها وباش نبنيوها، وما فما حتى خطر علينا. الخطر جاي من نحن، اذا كان عندنا العزيمة احنا قادرين نحققوا. فكل واحد من هنا نحبه يخرج بعزيمة بمسؤولية، وهو باش يقول لنا شنو باش يعمل، واليد في اليد، ومرحبا نتنظموا مع بعضنا. والله العظيم ما عندنا حتى خيار. العباد اللي اختاروا البلاد هذه تصوروها كانت جنة، لا كانت في ابعث. ولكن ما كانش عندهم 200 كادر في البلاد، احنا الاف ما شاء الله، مش خايفين. انا مستقبل خايفين منه، انا مستقبل خايفين منه. نخافوا اذا كان ما تنظموش، نخافوا اذا كان الرداء تعبنا، وما نحبش نتواجدوا نهار في وضعية باش نمشيو ونأديو طاعة للرداء. ماناش باش نأديو طاعة للرداء، يضربوا ويعملوا في الاخر تونس الصحيحة باش تنتصر، تونس الحضارة، الحضارة ومش بالاقوال، لا لا لا، يلزم تكون عندنا المشاعر هذيك، اما قادرين نتنظموا لها، قادرين نتنظموا لها وباش نبنيو حجره حجره، وباش نكونوا مثابرين، وباش نواجهوا كل التحديات. بارك الله فيكم، ان شاء الله على يديكم نراو الخير. اما باش نبنيو مع بعضنا، نكونوا واثقين، نرجعوا الامل، نخدموا، نثنيو الركبه، نشمروا على اليدين، وما فما كان الخير.